اخواني اخواتي، اخيرا ديناصور بمدينة خريبكة، وهذا شيء جميل. يعني مدينة خريبكة فاش كتشوف دي، يا سلام، زوين هذا، زوين. لا حطوه اخيرا. صراحة جميل جدا. لا صراحة والله زوين، عجبني والله تا واعر. دقيقة دقيقة نصور الشيخ. علاش خويا؟ انا باقي مزاكي. مرحبا خويا، مرحبا. لا مزيان مزيان، ولكن رائع صراحة. ما تفيناش، راه مازال فينا، باقي فينا وجلاج واش قاد باقي وغادي نقادوه. صراحة زوين زوين، رائعة حتى هي الا تخدمت مزيان. مازال تابع الخدمة دابا، غنديرو artificiel دابا، راه غيجي غدا باش نعمو، وعاد باش هنا بحال ان شاء الله نتمناو التوفيق. مازال تابع الخدمة غدا ان شاء الله. مكان جميل، كان خاص فضاء. سير رجع اللور. لا شوف شوف شوف، ما داروش الجيلي. واحد زوج سفتح سفتح. حنا كاع المغرب ولاد بلاد تا هما، ولاد الاقليم تا هما مزيان. امين دخل امين صافي. لا حنا منا هاد الديناصور بمدينة خريبكة اخيرا. صراحة والله العظيم لاول مرة انني كنفرح انني كنشوف واحد الحاجة زوينة ضافت لمدينة خريبكة. وكان كان كان هاد الديناصور كان عليه انه يكون من شحال هادي، هاد التمثال هذا رائع، كان عليه يكون من شحال هادي، لان هذا هو تزيين لمدينة خريبكة، لانها مدينة فوسفات صراحة. وتحياتي لكم واحد واحد، وبغيت نشوف الكومونتيرات ديالكم، وبغيت نعرف يعني الراي ديالكم، واش الديناصور كانت يعني شي اضافه لمدينة خريبكة او لا. وانا في نظري انه تمثال رائع ومناسب، وحتى الخدمة ديال هذا التمثال رائعة صراحة. السيد اللي صايب هذا التمثال فنان مبدع، لان حط كانه ديناصور حقيقي. صراحة والناس عجبهم كيف ما كنشوفوا. سفتاح شي كلمة، شنو بان لك في الدار؟ صراحة بضاعتنا ردت إلينا. الديناصور تتعني خريبكة، وخريبكة راها جاثمة فوق الملايين ديال الديناصورات. هذا واحد منهم، هو كيبقى رمز، ولكن رمز فعلا كيمثل خريبكة. شكرا للقائمين على هذا العمل هذا، ويبدو انه عمل محترف. نتمناو اعمال اخرى تنتشر في خريبكة ان شاء الله، وتزين هذه المدينة السعيدة ان شاء الله. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. شي ماشي. خصها شي شلال. حنا كنتمناو غير النافورات حتى هما يخدموا ان شاء الله. خاص حدا شي ماشي. لا اكيد. ضروري خاص يكون زوين. مازال اكيد مازال غادي يقادوا هذا المكان هذا كله ان شاء الله. اش كان.